السلام عليكم، شلونكم؟ شلون الصحة؟ وياكم حمزة عبد المنير. اليوم راح نتكلم عن unsteady transfer أو heat conduction واللي يسموها transient heat conduction. بالأخص راح نتكلم عن المالتي دايمنشنال سيستم. طبعا بالمالتي دايمنشنال سيستم احنا لما ندرس الترانزيانت كوندكشن بأكثر من دايركشن واحد، الطريقة تختلف عن طريقة الدايركشن الواحد. طبعا راح نفرض فد حالة معينة أو أبروتش يفرض لك شنو هو، على أنه في حالة إذا كان عندي مثلا السلندر وقصيرة هي ومعرضة إلى بلين وول، فده يصير انتقال الحرارة طبعا باتجاه الآر وكذلك باتجاه الإكس إلى الوول، والتغير بنفس الوقت مع التمبريتشر. فلما أنا أريد التمبريتشر ديستريبيوشن لدرجة الحرارة مع الآر مالت السلندر ومع الاكس بالنسبه للبلين لانه يصير اتجاهين، ومع التايم ايش راح يساوي لي؟ راح يساوي لي حاصل ضرب التمبريتشر، فرق درجه الحراره والتمبريتشر ديستريبيوشن بين الوول بلين وول واحد وبين السلندر واحد. يعني كانما اجي احل كل حاله بشكل منفصل كسلندر بشكل منفصل واطلع التمبريتشر ديستريبيوشن مالته تي ناقص تي انفينيتي على تي اي ناقص تي انفينيتي، واجي على السلندر واحد اطلع مالتين تي ناقص تي انفينيتي على تي ناقص تي انفينيتي بالطرق اللي تعلمناها القديمه، ومن ثم نضربهم اثنيناتهم راح يطلع عنا مال المالتي دايمنشنال. هذا طبعا في الابروتش هو ممكن هذا الابروتش مالتنا. طبعا احنا نعرف الطرق القديمه، واحده منها هن اثنين اساسيات. اولا اللامتيد كاباسيتي سيستم، واللي الفكره مالتها على انه هيت ترانسفير اللي جاي الى الجسم المعين بزمن دي تي تساوي نفس مقدار الحراره اللي يكتسبها هذا الجسم. فالاشتقاق مالته راح يكون بسيط، الكيو ان يساوي لنا الكيو اوت، وبالنهايه راح يطلع لنا هذا القانون فور لامتيد كاباسيتي سيستم. اكو طريقه اخرى قوانين اللي يسموها سوليد سيمي انفاينايت، واللي هي باستخدام الشارتات، وكل شارت كل جيومتري له شارت معين. طبعا هسه شلون نتعامل احنا مع الجيومتري المختلفه؟ في حالة إذا عندي infinite cylinder والترانسفير ده يصير in the middle of the cylinder، فايش راح يكون عندي نفسه باتجاه واحد فقط. أما لما راح يكون بالبوتوم مالت السلندر لا، هذا يسموه سيمي انفاينات، فراح يكون الانتقال باتجاه الاكس لفوق وباتجاه الار من الجانب، فراح يكون حاصل ضروب الثيتا بالنسبة للار واحد والثيتا بالنسبة للاكس واحد. اما في حاله اذا كانت شورت السلندر مو طويله، هاي طويله يعني شورت، فبالشورت سلندر راح يكون انتقال بالاكس والار. هنا انا فارضين انه انتقال الاكس ما له اهميه في حاله السلندر لونج او انفاينيت سلندر، زين، بس بالشورت لا يكون له تاثير ملموس. طبعا بالنسبه للوول همتين فور انفاينيت وول ما نقدر ناخذ اتجاه الواي، نقول فقط انتقال باتجاه الاكس لانه كلش طويل، بس بالسيمي انفاينيت لا، راح ناخذ اتجاه الاكس واتجاه الواي، خصوصا اذا كان معرض لجسم اخر، فراح يكون حاصل ضروب باتجاه الاكس بالتغير مع التايم مضروب في اتجاه الواي. اما بالنسبه للكوارتر انفاينايت بليت واللي هي بثلاث اتجاهات تصير، يعني جسم كلش محدود، مو بليتيه في جيومتري معين، مو بلين يعني مثل بلين بس قصيره وبها ثلاث اتجاهات يصير بها انتقال حراره، فراح يصير هو حاصل ضرب من ثلاثه بالنسبه للاكس والواي والزد. بالنسبة للجيومتري اللي ما بيها اشكال معينة نفس الشيء، فراح فور اذا هو الجيومتري كله ال 3 دي مالته سيمي انفاينايت تقريبا، يعني مو كلش كبير، حسب الاتجاه مالته. لاحظوا هنا راح يكون الانتقال باتجاه الاكس. اذا كان باتجاه الكوارتر المصدر الحراري واتجاه الحراره راح يكون بالاكس والواي حسب الشكل مالته. لاحظوا هنا من هذا تنتقل الحراره وهنا من هاي الاتجاهين. اما بالنسبه اذا كان بالكورنر فراح يكون انتقال بثلاث اتجاهات. بالنسبة لهاي همتين نفس الشيء، إذا كانت على السيرفس اتجاهين، بالبوتوم ثلاث اتجاهات، بالسنتر ثلاث اتجاهات. أما بالنسبة لحسابات الكيو، فالكيو توتال بالنسبة لل 2 دي اللي أخذناها فور 2 دايمنشن هي كيو على كيو ماكس 1 زائد كيو على كيو ماكس 2 مضروبة في 1 ناقص كيو على كيو ماكس. أما بالنسبة لل 3 دي كيو على كيو ماكس 1 زائد كيو على كيو ماكس 2 مضروب في 1 ناقص كيو على كيو ماكس. نفس الشيء بالنسبة لل 2 اللي هي كيو على كيو ماكس 3 مضروبة في الواحد ناقص واحد ناقص 2. ناخذ اكزامبل بسيط. عندك شورت سلندر، أول شيء شورت يعني 2 دايمنشن يصير عندي دايمتر مالته ارتفاع موجودات. بيقول لي السلندر is now placed in temperature 25 سيليزي. heat transfer take place convection. calculate the temperature at heat center of the cylinder. بالسنتر مالت السلندر طبعا احنا عندنا راح يصير صفر بالسنتر مالته مثل ما شفنا قبل شويه،
فالاتجاه راح يكون 0 0، فراح أقول ثيتا في الصفر للتي مضروبة في مال وول لأنه شورتية مضروبة في ثيتا السلندر للزيرو في التي، فراح تطلع هاي معلومات مباشرة حسب الطرق القديمة. أما بالنسبة إذا كان the center of the top of the cylinder، لا هنا راح يصير السنتر هو الار، يعني الار مالتها زيرو بس الطول مالتها الاكس راح يكون معلوم، فراح يساوي لي ثيتا او في التي مضروبه في ثيتا زيرو للتي.